رحلة البحث عن أجمل أكل في إيطاليا. أنا ألبرت سابتي، مسافر ومرشد سياحي في إيطاليا، ومن مدينة نابولي كانت لازم تبدأ مغامرتنا، وعلشان كده ركبنا القطر من ميلانو لمدينة نابولي في 5 ساعات، الدرجة الأولى وشوية سناكس، والرحلة ما كانتش طويلة. وصلنا نابولي عاصمة الأكل في العالم، وأولا وقبل كل شيء كان لازم نبدأ يومنا بسفولياتيلا، أشهر حلوى بتتعمل في نابولي كلها، مقرمشة من بره وطرية من جوه ومليانة بالكريم. الحقيقة 10 على 10. وبما إننا في نابولي وقبل ما نكمل بحثنا كان لازم نرقص شوية. قصة حب على شاطئ الهوى، أجمل حكاية قلب أبطالها احنا سوا. وكان لازم اطلع اجري عشان ما تروحش عليها العباره اللي هتوديني لجزيره اسكي، اللي على بعد ساعه ونص من شواطئ مدينه نابولي، وبتعتبر الاخت الصغيره لجزيره كابري. واول ما نزلت من العباره طلعت على دي رافاييلي، واحد من اشهر المطاعم وارخصها هناك، ومن الجوع طلبت طبقين فواكه البحر المقليه وبلح البحر بالصوص. وبصراحه الاكل كان لذيذ ويستحق 9 من 10. اما عن الحلو فكان تيراميسو بالبيستاكيو، واحد من اطعم واجمل التيراميسو اللي بالبيستاكيو اللي دقته في حياتي. وبعد كل السعرات دي كان لازم نختم بفنجان اسبريسو على البحر. ونابولي هي بلد القهوه في ايطاليا، وهم اللي اخترعوا الاسبريسو. اما عن اسكيا بالليل فمليانه بالحياه، مكان لازم كلكم تزوروه. اما تاني يوم فنخليه للحلقه الجايه. تابعوا الاجزاء الثاني والثالث من الفيديو.